انا نشوفوا اليوم tout le monde est revenu les entraînements. شكون تكلم معاهم؟ aucune idée. كاين ناس بالك من برا دخلت باش تعاود تلم الشمل هذا وتحبس هذا الاضراب اللي كان. Donc normalement tout le monde est présent, il manque deux ولا trois joueurs. Donc حنا ما فرحنا من شفنا اللاعبين parce que ما يخفالكش باقي خمس مباريات. Je pense qu'ils sont conscients de la situation تاع ال club. يجوا باش on prépare les prochains matchs اللي راهم جايين. On va continuer à travailler. من بعد la situation تاع ال club elle est critique. Donc il faut trouver une solution مع les joueurs و il faut toujours تاني trouver une solution لهذا ال club. بعد الاضراب هل تلقيتوا ربما تطمينات او اي شيء او والله ما انا واحد من الناس ما حتى حاجه، والله ما على بالنا بوالو، ما على بالناش كاع qu'est-ce qui se passe autour du club ولا في ال club. حنا رانا في notre travail mais حتى واحد ما bon à part le CCAS on est en contact معاه permanent mais à part lui ما كانش mais y a personne مع من تهدر. كيما هدرت مع les joueurs دروك ما نديرو la grève اللي نديروها ليمن ما عندناش une personne ولا ناس غادي ولا ادارة ولا عندنا un CCAS donc il est en train de gérer la situation. ان شاء الله حنا نطلبوا au moins ي règle هذا le problème تاع هاد les salaires وكاع باش au moins le club يلقى un bon équilibre. في هذه الحالة الفريق راح يواصل التدريبات تاعه مواصلة تحضيرات للقاء. Bien sûr, puisque le fait اللي راهم هنا donc c'est sûr ils sont venus باش يكملوا le reste تاع les matchs اللي بقاو، ça c'est sûr. هما دروك حسن عاونهم parce que ça fait 8 mois ولا 9 mois ils ont pas عندهم 9 salaires ولا 8 salaires donc من حقهم. De l'autre côté تانيك l'intérêt تاع ال club ولا MCO passe avant tout. Donc حنا تدخل من الحرس القضائي والنادي الهاوي لانه تحت التصرف الحرس القضائي والنادي الهاوي يعني. Je pense pas les joueurs ولاو بالك عاودوا ردوا. قلت لك y a des gens من برا بالك اتصلوا بهم و même هما parce que ما يخفالكش باللي c'est des joueurs تاني اللي عندهم مسؤولية خارج الفريق، عندهم مسؤولية في ديارهم وكاع تاني هما ils cherchent leurs الحقوق تاعهم mais تا واحد ما انا pour moi ما aucune idée، ما على باليش شكون اتصل بهم exactement. تسقسي كريم. شنو مولاي باللي غادي كاين ترقيه عدد من اللاعبين الشبان من النادي، هل هناك سياسة يعني جديدة للفريق مستقبلا؟ سياسة جديدة ما حنا طلع bon من شفنا باللي les joueurs ما la plupart ما جاوش قلنا au moins on prépare le match تاعنا ب l'équipe réserve. من بعد البارح في الليل ils ont pris la décision باش يولوا donc جاو deux joueurs, trois joueurs je pense, ils vont s'entraîner معنا اليوم après on verra.